الامر الثالث اللي النبي صلى الله عليه وسلم كان بيوصي به دائما اصحابه، وهي من الامور اللي ربنا سبحانه وتعالى بيفتح بها كل الابواب المغلقه، هي امور الاعمال الخفيه. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان الله يحب العبد التقي النقي الخفي. تقي يعني يتقي الله عز وجل، يخاف في السر والعلن. نقي يعني قلب نقي، ما عندوش مشكله من حد، مش جاي من حد، بيتعامل مع الناس بصغيره طيبه. الخفي، ايه الخفي ده؟ الخفي ده واحد بيعمل عمل مفيش حد في الناس تعلمه تماما الا الله عز وجل. فهذا العمل الخفي يوفقه الله عز وجل به بكل خير. الله عز وجل شايف الانسان ده عنده اخلاص لدرجه انه عمل مش عايز منه اي شيء في الدنيا، لا بيعمله عشان الناس تقول عليه كويس، ولا عشان نازل انتخابات، ولا عشان فاتح محل عايز زباين، ولا له اي هدف الا رضا الله عز وجل. فطالما انت بترضي الله عز وجل، يكون النتيجه ايه؟ النتيجه الحديث المعروف للجميع يعلمون: اذا احب الله عبدا نادى جبريل: يا جبريل اني احب فلانا. فيحبه جبريل فينادي في اهل السماء: يا اهل السماء ان الله يحب فلانا فاحبوه. فينادي فيوضع له قبول في الارض. الانسان ده يبقى عنده قبول كده في الارض، الدنيا عنده سهله، ربنا ييسر كل شيء، الناس بتحبه بتالفه، مشاكل بتتحل، الموضوع بتمشي، كل حاجه عنده سهله. كل ده بدا من ايه؟ بانه عمل خفي. فالنهارده فكر كده، لازم يكون لك عمل بينك وبين الله عز وجل. مفيش اي انسان يعلم عنه شيء، ولا حتى اهل بيتك، ولا زوجتك نفسها تعرف عنه حاجه بينك وبين الله عز وجل لا يعلمها الا الله. لذلك بتلاقي بعض الناس مثلا تيجي تذاكر صلاه جنازه، وفجاه كده مثلا في ناس كتيره جدا، ايه العدد الكبير ده؟ فعلى طول تلاقي اي شيخ او اي عالم يقول لك ده اكيد كان في شيء بينه وبين ربنا، اكيد كان في سر بينه وبين الله عز وجل. السر ده هو اللي مجمع كل الناس دي عشان تصلي عليه. السر ده هو اللي محسن صورته بالناس وخلاه يروح ده ربنا يقدر، ربنا يجزيه خير، ربنا يغفر، ربنا يرحمه. في سر انت لا تعلمه. وكم من عشرات الاشخاص كلهم يعني عصرتوهم بعد ما توفت فجأة: ده فلان ده كان بيساعد فلان، وفلان كان بيساعد فلان، وفلان كان بيساعد في جواز فلان، وفلان المريض كان فلان اللي بيجيب له الدواء بتاعه، وفلان اللي كان عايز مش لاقي شغل فلان عارف كان جاب عقد عمل وسافر بره، وانت ولا كنت تعرف اي شيء من هذه الامور. فاذا يبقى لازم يكون لك عمل خفي بينك وبين الله عز وجل. وطبعا احب الاعمال الى الله عز وجل ادومها والقلب، والعمل تتحافظ عليه بقى. يبقى ده هتعمله الى ان تلقى الله عز وجل عليه، سواء صدقه، سواء استغفار، سواء تسبيح، سواء ركعتين من الليل، ايا كان العمل ولكن تداوم عليه. يبقى اذا الامر الثالث